السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عواشركم مبروكة. طبعا كي كتعرفوا راه نايض واحد الصداع كبير على واحد السيد فلسطيني هو والعائلة ديالو. هاد الفلسطيني هذا في الحقيقة هاد الصداع كله بسببه هو، هاد الأب اللي يقولوا له فادي هو راس الفتيله، وهو اللي شعل هاد الفتنة اللي راها نايضه في وسائل التواصل الاجتماعي. علاش هو المسؤول؟ لانك ما دمت اب انت هو يعني المسؤول على كل يعني الهفوات اللي سقطت فيهم البنت ديالك. قلت بلي انك 14 عام وانت في هاد البلاد السعيدة، ياك؟ ايوا انت هاد 14 عام مازال ما عرفتيش المغاربة كي دايرين. المغاربة راهم يهزوك حبيبي فوق راسهم وحبوك ووقفين معاك. عمر شي مغربي مسك هادي 14 عام. ما كنظنش تقد توقع خلافات هكذا سطحية، ويني كتكون يعني ما توصلش للدرجة اللي واصله له حاليا. واش انت باغي تضارب مع الشعب اصاحبي؟ واش الناس كطفي النار وانت كتشعلها؟ وراه في الحقيقة راه انت اللي برهوش في دماغك، انت اللي صغير. ما بنتك قالت الكلام ورجعت للور. اللي قالته بنتك انت ماشي طفيتي ولا محيتي ولا انت نفختي فيها صاحبي. راك انت المسؤول على هاد الفتنة اللي راك كتهز وكتقول حسبي الله ونعم الوكيل والناس دايرة بيا البوز وكتشد الفلوس على ظهرك. ما غادي يشدوا هاد الناس على ظهرك 50 درهم في الفيديو ولا شحال غادي يشدوا كاع. بقيت لهم غير انت في الحساب. السي فادي راك انت المسؤول على هاد الفتنة، راك انت اللي شعلتي هاد القضية وانت اللي مازال كتنفخ فيها وكتشعل فيها. علاش؟ لان راسك عاصي كتقول ما نباطحش. انا شكون قال لك نباطح اخويا ولا ما تنباطحش اخويا؟ واش حنا نطلبوا عليك؟ واش حنا كان واقفين حدا باب دارك باش نباطح لنا انت؟ ولا المغرب كبير عليك ابا، المغرب كبير عليك، لا عليك لا على غيرك. حنا ما كنطلبوش منك نباطح. البنت ديالك وقع اللي وقع، السوشيال ميديا هذه هي. انت داير سؤال جواب، مين ما قادش على هذا السؤال جواب علاش انا نخرج في المباشر ونبقاو اعطيني سؤال نجاوبك؟ هاد السيد هذا اللي حتى هو وضع طرح عليها السؤال ما حسن المغرب وتا هو مريض. normalement ما يقول لا المغرب لا كذا، انا بلادي ما نحطهاش مقارنة مع بلدان اخرى. فلسطين عندها تاريخها كنعرفوه، عندها خصوصيات ديالها كنعرفوها. المغرب كبلد عنده خصوصيات ديالو، التاريخ ديالو معروف. ما نوضعش انا بلادي في المقارنة ديال بلدان اخرى، وهذه مسالة يعني مسلمة. اي واحد تقول له بلادك ولا غادي يقول لك بلادي زوينة وكذا، لان انت لهنا ما كاين مشكل، وراه انت اللي فيك المشكل السي فادي. مادام وقع اللي وقع خرج من واحد 3 ايام ولا 4 ايام طفى هذا النار ونخرج نقول لهم استسميح، وقع واحد سوء فهم، البنت غلطت ولا ما غلطتش، ولا انت الفم ديال غلطت ما بغيتش تقولها. سمو انت يا سي، واش انت فلسطيني على راسك ريشه خلاوها التوانسة الله يذكرهم بخير، هذه هي كيقولوها التوانسة. واش على راسك ريشه؟ قولها لنا. واش فلسطيني فوق الخلق؟ لا. وفي التالي كتقول فاش وقع السبان في المباشر عاوتاني، الخطا الفادح اللي كتوقع فيها فادي، فاش وقع السبان بقيتي كتسب وتعاير ومتشنج ومرتك وراك حتى هي كتسب. واش انت على هاد الشيء هذا كله اصاحبي؟ علاش داك على هاد الشيء؟ انت باغي تدخل في صراع مع امه صاحبي. وفي التالي قلت له هكذا عبيد الصهاينة. هذا عبيد الصهاينة، هذه هضره تقال، هذه دابا هضره تقال. عبيد الصهاينة كتسب في موالين البلاد مع في بلادهم. عيب، هذه من قلة الترايب ومن قلة الاخلاق. عيب تقول هاد الهضرة هذه. انا نستحي كون في شي بلاد ديال شي قوم ولا نسب، انا نخاف على راسي، ماشي غير نخاف انني نتاذى، لان اي واحد يقد يأذيك. سير قولها في سير. الترك تبارك وقول هاد الهضرة هادي ولا السب ولا والله تيمحيوك بالله تبارك. راك عارف تبارك كي معصبين، تصور كي تبقى تسب فيهم وتعاير بالله تيطحنوك بالله، عندك تغلط. راه المغاربة الصبر ديالهم راهم عاد صابرين معاك السي. وفي التالي خارج في هذا الفيديو التالي ديالك كتقول الشعب المغربي على فلسطيني واحد. انت هو شمشون زمانه. نو دابا جمع راسك وفيق السي فادي، فيق اخويا، فيق وخرج برواندك، خلينا من هاد الهضرة الخاويه ومن هاد التمسكين. وفي التالي ردها حقا مؤامرة صحيح. اش من مؤامرة؟ نتوما غير من ما تشد لكم شي حاجة راه صهيون، راه اسرائيل ورايا راهم دايرين لي باش يكرهوا الفلسطيني. اش من فلسطين غادي يكرهونا فيك؟ راه كاين، راه ما كان، راه كلشي بان اصاحبي، راه كلشي باين. واش عاد تنوض اسرائيل؟ راه بان العربون، بان العربون. راه انت عطيت العربون اصاحبي، غير انت راك عطيت العربون. عاد تنوض اسرائيل تدير انت على الاسرائيليين. فاش كنتي كتسب وتعاير كان معاك شي اسرائيلي كيقول لك اسمو تقول هو هضر؟ بنتك فاش قالت نحرق دمهم كان معاها شي اسرائيلي؟ تشعلوا العافية وضروا لاسرائيل. وانا بنتي السيمانة الجاية نصيفط راه غزة فيها الحرب. ايوا هي قالت لك اسيدي بلادها احسن من المغرب. هي كون رجعت اللور وما تجاوبوش كاع على السؤال، تنقزوا سؤال اخر كاع، ما تهضرش كاع، راه غير السكوت راه علامة ديال راه جواب، غير ما تجاوبوش كاع على السؤال كاع، دوزو قال شي هضره اخرى تبلوكي، ساهله. العجب شحال فيك ديال شحال حاسب على راسك اصاحبي، شحال حاسب على راسك زعما بحال انت فوق الخلق، انت بوحدك فلسطيني راني كدا وكتهضر على فلسطين كان فلسطين هي شعب الله المختار. انا دابا تاكل الخبز، نوض السي، نوض جمع راسك اصاحبي وضرب في الصح وخرج برواندك. الى باغي تاكل طرف خبز مازال باغي تعيش في هاد البلاد، نوض وتسمح من موالين البلاد، وراه المسامح كريم. استسمع من موالين البلاد ولا ما عجبكش حال اخويا اش غادي نقول لك، راه مطار محمد الخامس الطيارة ما راهمش يريدوا با، الله يسهل عليك في شي بلاد اخرى كيما راك تقول، فهمتيني؟ وهذه عاقبة ديال اللي ما كيحمدش الله على النعمة اللي كيعطيه. راه ربي لا شي، ربي هو اللي عطاك ديك الخبزة، الله سبحانه يعرف عندك الكتاف، وان الله سبحانه وتعالى كيعطيك واحد النعمة مي كيشوف العبد ديالو ما لايقش ماشي مزيان ولا خبيث كيحيدها له. راه ربي اللي كيعطي وربي اللي كيدي. انسان حنا ما عندنا ما نعطيو وما عندنا ما نديو، الله سبحانه وتعالى هو اللي كيسر الامور للعباد ديالو، فهمتيني؟ اتقى الله صاحبي، اتقى الله ودخل سوق راسك وسير تكمش وربي دوك الوليدات اللي عندك شوية وفهمتيني. تواضعوا صاحبي، تواضعوا، ماشي غير فلسطين با تخرج عينيك وتبغي تلعب المظلوميه. اسرائيل ما عندها با في هادشي اللي وقع، راكم نتوما المسؤولين عليه، ما مدخله فيه لا، ما مدخل فيه لا شمعون لا بيريز، غير باش نكونوا واضحين. هاد الكذوب هذا راكم مرضتونا به، لا مؤامرة. جماعة با راسك وجمع قلوعك وكون راجل مع المغاربة. الله يسهل علينا وعليكم وعلى امه سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.